رمضان هذا كان فيه كم جميل من الانتاجات الدراميه، وهذا اسبق واني قلت في كذا لقاء اعلامي. هل التنوع وهذه الكثافة تجعل من الصناعة الدرامية التلفزيونية ان شاء الله تنعشها، وعدم وجودي في هذا رمضان لا يعني انه يعني لازم تكون انت في كل موسم. يعني فيعني حسب الورق اللي تعرضه، ان كان الورق ماكش راضي عليه لازم تعمل شوية خطوة لوراء، تعاود تسترجع ولا كما نقولوا تجمع افكارك وتعاود تدخل بورق قوي متميز. ما تقيمش انت احسن ممثل، ما تقدرش تقيم انت احسن ممثل. تقدر تقول نقدر نقيموا على العمل الممثل انه دار عمل جيد، الا ان يعني كي نشوفوه بهذا العام انه جسد شخصية وقدر يخرج من الشخصية تاع العام اللي فات. انا مثلا على سبيل المثال لست اقول انه هو يعني جيد، ولكن تمكن من انه يخرج من عباءه شخصية علام اللي كانت في الدراما. نهضر على العمل تاعي مصطفى العريبي يعني وفي دوره في البراني يعني قدر يخرج من كما قلت لك من دور روح علام الى دور عمار، اظن كان اسمه شخصية في.